Monsieur alaikum, vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Alors aujourd'hui, je vais préparer avec vous un layer cake music, un esmito music parce que tu fais ma touche personnelle comme d'habitude et il y a les instruments de musique. Alors, bismillah, نبداو بلا génoise. Alors, عندنا 4 œufs avec la pincée de sel bien sûr, 150 g de sucre cristallisé, 150 g de farine, un paquet de levure chimique et 25 g de cacao. Alors, كيما راكم تشوفوا تخلطوا les œufs avec un pétrin من vitesse minimale حتى الفيتاس maximale. Après تزيدوا le sucre وحتى يطلع لكم une mousse. وهنايا après ديروا les ingrédients secs tamisés toujours. تخلطوا دو باز ان او باش ما يطيح لكمش باش ما يطيحش لاباري. كيما راكم تشوفوا انا جربت شويه لا فيديو باش ما تجيش طويله بزاف فوالا، وما حبيتش نكوبي باش تشوفوا كامل لي زيتاب كوم دابيتود. الوغ من تحت للفوق كيما رانا نشوفوا فوالا هكذا، ولازم تخلطوا بزاف باسكو قد ما تخلطوا تبقى لكم من تحت داكوغ، يعني فريمون احطوا من تحت الفوق بلا ما شغل ماشي بلا فورس فوالا هكذا كيما رانا نشوفوا. شوفوا فوالا شوفوا هنايا وريت لكم بالعاني كاع واش خلطت هكاك وبقى لي شويه من تحت. الوغ تخلطوا تري بيان باش ما يبقاش كامل لا فارين. فوالا لي زانغريديون ساك. الوغ هنا لا جينواز بريت. اكسكوزي موا لا فيديو راحت لي تفاست صراو لي دي كلكو بروبليم في لا فيديو هذه، ما عليناش راكم شفتوها لا جينواز. الوغ هنا جو في بريباري اون كريم او شوكولا تري بون. الوغ عندنا 350 غرام ولا مليلتر de crème liquide, je précise, avec 200 g de chocolat au lait. Alors, idée de tout chocolat noir, dirou 175 g. Mais chocolat au lait, qui m'a dit 200 g avec 350 g de crème liquide. Alors, tire-nous la crème liquide très bien. Dirou le chocolat dans un récipient ou terminez la crème liquide chaude. وتخلطوها avec un fouet. تخلوها تريح 2 à 3 minutes وتخلطوها avec un fouet. وهاد لا كريم لازم تبات 24 heures في الفريجيدير avec un papier sulfurisé au contact. فوالا هذه هي لا كريم في لابوش. هذا سي ان برالين خدمتو ديروا ان كراميل سيك وتخلطوا له لي فروي سيك طوريفي. انا درت اموند اي نوا، نتوما تحبوا ديروا لي نوا لي نوازيت لي كاكاوات لي زاموند سي سولون فوتر شوا. الوغ هنا vous prenez l'assiette هذه بروفيسيونيل للدور تاع لا باتيسري وتحطوا لو كارطون هذاك تاع لا بريزونطاسيون وديروا نقطه صغيره تاع لا كريم باش لا جينواز نو بوج با ما تهبلكمش في الخدمه. الوغ تشربوا بيان سور افيك ان سيرو دامبيباج ابري نمد لكم لا ريسيت باذن الله. vous imbibez لا جينواز تاعكم avec un pinceau et هنايا ديروا une bonne couche de crème اللي خدمناها. باردون ما قلت لكمش لا كريم هذيكي ابري ما تبات لو لوندومان ديروها في ان بيتران وتخلطوها من فيتاس مينيمال حتى فيتاس ماكسيمال avec le fouet تاع لو بيتران bien sûr وحتى تجيكم comme une crème chantilly pardon وتخدموا بها لو لوندومان هكا très simple. alors هاد لا باتيسري تاع اليوم سي une pâtisserie شويه تكنيك. نخدموا بلي زاباري بلي زوتي باردون les ustensiles quoi. Les ustensiles de pâtisserie qui sont professionnels. عندنا la spatule coudée دوك تشوفوا ماتيريال واحد اخر et tout. عندنا le coupat de pâtisserie et tout. alors هنا ديروا une bonne couche تاني تاع le pralin parce que ça donne un goût très bon. voilà très bien. وديروا la deuxième couche. alors à chaque fois ديروا une couche تمسحوا كامل هذيك l'excès de crème كيما رانا نشوفوا avec la spatule coudée. هنا خدمت avec une spatule صغيره vu que ma pâtisserie est la pièce شويه صغيره vu que la table هذاك النهار كانت معمره donc j'ai préféré ندير la pâtisserie صغيره. voilà alors on imbibe. هنا كيفاش تعرفوا لو بسكوي ولا لا جينواز تاعكم شربت كي تحطوا صباعكم هكا ولا دخل بزاف عرفوا بلي سي بون راكم كثرتوا داكور. نتوما خدموا و vous testez en même temps. voilà ما تشربوش بزاف باش ما تغلبكمش. alors toujours avec une poche نديرو
la crème باش نكونوا professionnel كيما قلت لكم. هنا c'est plus pratique et plus propre. Voilà. شوفوا. Il est très pratique. هاد l'assiette est très pratique. نحبها بزاف. الدور نتوما تخدموه هي الدور ما تتعبوش. الوغ هنا خدمت اليوم خدمت افيك دي غون باش انا باسكو ما نحبش نخدم هكاك كي ندير لا كريم لي شوكولا اي تو باش نخدم بروبرمون. الوغ جي بريفيري نخدم بلي غون. فوالا كيما رانا نشوفوا. Toujours, vous étalez la crème comme avec la spatule coudée. Après, déroulez la couche le pralin. Le pralin هذا كيما قلت لكم نمد لكم لا روسيت. Restez branchés. Les recettes راهم جايين بزاف باذن الله. Alors هاد لا باتيسري كانت دوموندي في انستغرام قالوا لي ديري لنا باتيسري او شوكولا. راني لبيت الطلب ودرتها لكم. الوغ هنايا لا كوش اللي تجي من تحت هي اللي ديروها من الفوق باش يجيكم لا بياس تجي بيان فيني. فوالا هنايا قريب نكملو enfin لا فينيسيون الاولى. هنا راني فينيت كوبيت شويه باسكو سينون تجي بزاف طويله كيما قلت لكم. شوفوا هاد لي لاير كيك هادو يحبوا بزاف لا كريم دونك ديروا جينيروزمون باش تطلع لكم سينون ما تطلعش. الوغ هاد لوتي سي ان كوبات سبيسيال باتيسري ما ديروش بتاع بلاستيك باسكو ماشي ملاح بصح ماشي بور لا باتيسري تو ما يليسيو لكمش مليح. هذا سي بور ليسي لا بيس تاعكم. شوفوا دوك شوفوا لو طرافاي بروفيسيونيل شوفوا كيفاش تبان. هاد لوتي بزاف important في la cuisine pardon في la pâtisserie surtout. Voilà, vous lissez la pâtisserie تاعكم غير بالعقل. زربت لكم لا فيديو كيما قلت لكم باش تشوفوا كامل لي زيتاب ما نكوبيش. Voilà. هكذا. الوغ اليوم حبيت ندير لكم شويه حاجه ماشي حاجه صعيبه مي لا دانيير فوا قلت لكم في لي فيديو بريسيدونت قلت لكم نبدا لكم بالسهل ومن بعد نروحوا شويه لي فيديو شويه باتيسري تكنيك اي تو دونك اليوم انا درت لكم شويه تكنيك وسهلتها لكم. قلت لكم كلش نسهله لكم مالغري حاجه صعيبه انا نسهلها لكم باذن الله. كيما راكم تشوفوا سي تري فاسيل. طلعت لا بياس قدامكم. فوالا هنايا باش نديروا هادوك لي شغل شوكولا راهي تسيل. سي توندونس باتيسري شابه بزاف عجبتني. الوغ دوبت دو شوكولا او لي شوكولاته بيان سور و فتحوا لا اون بوش شويه رقيقه ماشي بزاف خشينه وديروا هكا. فوالا على لي كوتي يجيكم افي شباب بزاف باردون. زيدوا ديروا من الفوق باش تجيكم بيان فيني يعني او ميم طون يجي لو غو تاع لو شوكولا وتمتم تجمده. نو فوز انكيتي با ما تخافوش منها. تري بيان. دوكا vous prenez une poche à douille avec la crème اللي درتوها وديروا دي روزاس باسكو هاد لا باتيسري قد ما تعلى تكون شابه بلوس. فوالا ديروا دي باردون ديروا دي روزاس. فوالا تعمروها selon votre goût لو شوا تاعكم تفننوا هنا. فوالا هذه هي. شوفوا دوكا نزيدو نديرو دي روزاس في الوسط باش نعرفوا وين نحطو لي انسترومون دو ميوزيك تاعنا اون شوكولا. الوغ هاد لو مول اللي راكم رايحين تشوفوه معايا دوكا سي ان مول اللي شفتو انا في المغازان باردون سي ما مير اللي شفتو وقالت لي بوركوا با ديري ان غاتو ولا اون باتيسري افيك دي انسترومون دو ميوزيك. الوغ هي اللي عطاتني ليدي. ابري كي دخلت للدار جو مي سوي انسبيري قلت نديرها فوق لاير كيك تاع لو نوفيل ان. effectivement درتهم كيما راكم تشوفوهم لك. عندنا فيولون غيتار لا كلي سول بيانو ايتترا عندنا بزاف عفايس. حطيتهم فوق لي روزاس باش يمدو افي شباب. الوغ انا على بالكم بلي دائما نحط ما توش بيرسونيل. كنت حندير دي شوكولا من فوق كيما فيريرو كيما رافاييلو ولا كل واحد واش يحب يدير كيما شفناهم افون. مي انا حبيت ندير حاجه اللي ما شفتوهاش افون. فوالا حاجه تاعي سي سومي كيك des instruments de musique en chocolat ما شفناهاش افون. فوالا لا باتيسري هاي لك من الفوق وجدت. فوالا تري ساتيسفيت من لا باتيسري تاعي. الوغ هنا سي مامير اللي راهي تقسم لنا هاد لا فيديو كنتو شفتو نص منها enfin باردون كامله شفتوها في لا فيديو بريسيدونت باردون. فوالا الوغ مامير راهي تقسم فيها وانا نفيلمي. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو اي
À la prochaine vidéo, Inch'Allah. Salam!